السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم؟ نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. الحمد لله. المهم راه بعض الارتسامات راه كانت إيجابية، ولكن أنا ما غاديش نركز مع الارتسامات الإيجابية، غادي نركز مع الارتسامات السلبية. بالنسبة للناس اللي ما حلفهمش الحظ، ربما لصعوبة الامتحان، ربما للانقطاع، ربما لمجموعة من الأشياء، أنا راه مسامحكم دنيا وآخرة والله العظيم. راه ماشي غادي تألم النفس ديالك وغادي دير جلد الذات وغادي تعذب انت لأنني أنا تعذبت معك. لا لا والله ليس إشكال، والله شرف كبير، شرف كبير أنك خدمتي الرياضيات وأنك حاولتي تخدم دماغك بعد انقطاع لسنوات، وأنك حبيتي هذه المادة هذه، وأنك قادر دابا أنك تعطي فيها ولو قليل، وإن شاء الله تعالى ستستمر، فقط استمر. بالنسبة للنقطة راه ما تخافش أن تطلق على النقطة، خدم في المواد ديال الوطن وإن شاء الله تعالى لها مدبر حكيم. عرفتي الا جبتي غير 4 وجبتي غير 3 وجبتي غير 1 وجبتي غير 2 بدراعك ما نقلتيها ما والو، خدمتي وتعذبتي عليها، كون على يقين أن راه غتبقى ذكرى جميلة في الدين ديالك، غتبقى ذكرى جميلة، وإن شاء الله تعالى غادي تكون هذه فقط مجرد انطلاقة. راه البكالوريا الإخوان راه مجرد انطلاقة فقط نحو آفاق كبيرة وكثيرة. راه ما تقولش لا راه ما خدمتش في هذه المادة ويبقى فيك الحال وتأزم النفسية ديالك، لا دابا يلا غادي يلا شوف، يلا غادي تحلى الجلسة كيف كنقولوا، يلا غادي تحلى المراجعة، يلا غادي تحلى الخدمة. المواد الجهوي دازو دابا صافي انتهى، ما في لا نقاش في الأمر. بغيتي ترجع العام الجاي تحدى تاني ما عندناش مشكل، تحدى تاني في بكالوريا أخرى ما عندناش إشكال، مرحبا في l'économie في العلوم. ولكن دابا ركز مع اللي هو أهم، ركز مع الامتحان الوطني، راه لم يفوتك أي شيء، والله ما فاتك أي شيء. ركز في الامتحان الوطني وإن شاء الله تعالى كن على يقين، كن على يقين أن ربي غادي يفتح لك أبواب الخير، كن على يقين. أما المادة ديال الرياضيات تجيب غير 3 داك النشاط اللي نشطناه وبداك التحدي اللي تحدينا وبداك كذا تجيبي 3، والله إلا أنا أفتخر بكم، أفتخر بكم كل الافتخار. أحسن والحمد لله كل عام كيكون عندي أحسن groupe، أحسن مجموعة، أحسن ناس، لا سوا في العرض الخاص لا سوا في العرض المجاني، سوا ما خدمتوش سوا ما حضرتوش سوا كنتو كتغيبوا في الحصص ما كنتوش ملتزمين بالحصص، لا إشكال في الأمر، والله هذا لا يغير من حبي لكم شيئا. يعني نتوما عزاز وعزاز بزاف وغاليين بزاف، وديما غادي تبقاو نتوما هما الأبطال، ديما غادي تبقاو أبطال في عينيا، ديما غادي تبقاو أبطال لأنكم تحديتوا السن، تحديتوا الظروف، تحديتوا بزاف ديال الحوايج. خلي الرسالة ديالي في ودنيك وخدم بها ودير بها واستمر، وإن شاء الله تعالى كن على يقين أنك ستلقى ما يسعدك وما يسرك، ما يبقاش فيك الحل. الرياضيات هكا كيكون الامتحانات، تقدر تكون مبريباري مزيان موجد مزيان، ما تكونش في نهارك الامتحان ما يتحطش كيما بغيتي وكيما تخيلتي، وهذه هي سنة الحياة، ماشي ديما كنلقاو داكشي اللي بغيناه وداكشي اللي رضينا والحمد لله، ولكن حنا خصنا نرضاو بداكشي اللي لقيناه. الا ما لقينا داكشي اللي رضينا خصنا نرضاو بداكشي اللي لقيناه، لان هكا القسمة ديال الله عز وجل هكا دايرة. ممكن ان واحد يصيبها، ممكن ان واحد يخيب فيها، ولكن تستمر الحياة كيف كنقولوا وتبقى الذكريات، ياك تستمر الحياة وتبقى الذكريات، وان شاء الله تعالى تبقى ذكرى زوينة بيناتنا، شي حاجة اللي هي جميلة جدا. مرحبا بكم وما ديروش في بالكم، والسلام عليكم ورحمة الله.